السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم كيكة اقتصادية، كيكة يومية بمكونات سهلة وبسيطة وغير بيضة وحده. بسم الله. غادي نحتاجو في المكونات بيضة، ربع كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، كاس ديال الليمون، وكاس ديال الماء، واحد sachet ديال ال vanille، وجوج كيسان ونص نتاع الدقيق ال force، وثلاثة الخمارات، ومعلقة ديال الخل. صافي، كنخلطوا جميع المكونات اللي عندنا. وبالنسبة دائما الخليط نتاع الكيكه دائما ما يكونش خفيف، يكون ثقيل شوية باش كتنجح لكم الكيكه وما كتهبطش في الفران. صافي، غادي نخلط كاع المكونات اللي عندي وغادي نديرو اي moule توفر عندنا وغندخلوها للفران. دائما الفران انا كنطيب الكيكه في الفران كيكون بارد، ما كيكون سخون. كنشعل عليها من تحت حتى تطيب، عاد كنعاود نشعل عليها من الفوق. وبالنسبة للتزيين راه كيبقى اختياري، انا راه خليتها ما زينتها ما والو. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب نتاعكم، وبصحه وراحة.